نقف جميعا في حضور الرب، نقدم أجسادنا للرب ذبيحة حية مقدسة. هاليلويا. ارفع إيدك معي في هذه اللحظات وقل للرب: نعم أيها الرب، أنا بالكامل في هذا الاجتماع لك، روح نفس جسد. قولي للرب: أنا بالكامل في هذا الاجتماع لك، روح نفس جسد. لا أكون يا رب واقفا في هذا الاجتماع بأي أمر بداخلي شارد منك، أخضع نفسي بالكامل لك أيها الرب. نعم، وأنا أعظم وأنا أعطي المجد لك أيها الرب، كل كياني يعطي المجد لك. هللويا يا رب، أشكرك لأجل مسحة عظيمة في هذا الاجتماع تخضع. نعم هللويا، كل ما في حياتنا لك أيها الرب. ارفع إيدك عالي واعلن إيمانك معي، دخولك إلى هذا الاجتماع يكون مختلفا عن خروجك منه، لأن الكل يخضع للرب. أؤمن بمعجزات في الخضوع. نعم، أؤمن بمعجزات الرب يصنعها في هذه القاعة في هذه الليلة في اسم الرب يسوع. أؤمن بمسحة الرب، نعم، التي تخضع كل شخص هنا، سواء كنت تخدم في هذه الخدمة أو جئت زائرا لهذا الاجتماع أو تسمعنا عبر الانترنت أو تشاهد هذا الاجتماع فيما بعد في اسم الرب يسوع. ارفع يدك معي ونعلن إيماننا. هللويا، الكل يخضع، الكل يخضع، الكل يخضع، الكل يخضع، الكل يخضع، الكل يخضع، الكل يخضع للرب. هللويا، كل ما في حياتي يخضع للرب. نعم هللويا، كل ما في حياتك يخضع للرب. نعم، كل ما في حياتك يخضع للرب. نعم هللويا، نغني وننغم، نغم بجبروت الرب. الرب الجبار يخضع الكل. تستطيع أن تنغم بدون كلمات، افتح فك ونغم أمام الرب. نعم ومسحة عظيمة تغطي هذا المكان. نعم هللويا، مسحة للإطلاق، مسحة للفك، مسحة للاسترداد. استرد داود الكل. نعم هللويا، أما داود هللويا تشدد بالرب إلهه. هللويا، وضع في قلبي أن يتشدد بالرب إلهه رغم ما صنعه العدو، لكن داود وضع في قلبه أن يتشدد بالرب إلهه. واسترد داود الكل وأزل عماليق وأخذ غنيمة داود. نعم هللويا، عظم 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 بالروح، عظم بالذهن. يوجد مسحة جديدة لفمك في هذا الاجتماع، يوجد مسحة جديدة لفمك في هذا الاجتماع، للسانك لشفتيك. قرربا شكتك الشكربا، نيران الرب تستقر عليك، نيران الرب تستقر عليك، معموديات جديدة بالروح القدس، خروج وفك. نعم قرربا شكرا. هللويا، هم غلبوا بدم الخروف سلطان اسمه، كلمته في أفواههم وهدى تسبيحه. هم غلبوا بدم الخروف سلطان اسمه، كلمته في أفواههم وهدى تسبيحه. وهدى تسبيحه بالإيمان، لا يبقى ظلف في عبودية بالإيمان، بالإيمان بالإيمان لا يبقى ظلف في عبودية. هم غلبوا بدم الخروف والسلطان اسمه،
كلمته في أفواههم وكتاب تسبيحهم. هم غلبوا بدم الخروف والسلطان اسمه. كلمته في أفواههم كل سلطان لأرواح العرافة بالإيمان. ارفع يدك عليا ونعلن معا بالإيمان. نعم هاليلويا. نبطل كل سلطان لأرواح العرافة بالإيمان. هذا الاجتماع في حرية حقيقية من كل تأثيرات لتمرد والعرافة باسم الرب يسوع. حرية حقيقية بالدم بسلطان الدم. نعم. بقوة دم الرب. قول نعم بقوة دم الرب. نعم هاليلويا. حر من كل عرافة كل عيافة كل العنات أتية من الأباء والأجداد. في تنقية في هذا الاجتماع من كل العنات أباء وأجداد في اسم الرب يسوع. لا لن تحيا بدون مسحة. مسحة الرب تستقر عليك. لا لن تحيا بدون مسحة. مسحة الرب تستقر عليك. نحن في المسيح في الممسوح. حرية وانكسار لكل أرواح عرافة في اسم الرب يسوع. حرية لنا وانكسار لأرواح العرافة. حرية لأولاد وبنات الرب. نعم هللويا. وانكسار لأرواح العرافة. لا هيمنة إلا للروح. لا يهيمن على حياتك أراء أشخاص. قال بولس أقل شيء أن يحكم فيا من أحد. أقيد أرواح العرافة باسم الرب يسوع. تحاصر أرواح العرافة. تنعدم دائرة تأثيراتها. تنعدم دائرة تأثيراتها في اسم الرب يسوع. الفخ انكسر وانفلتت انفاسنا.
نعظم الرب يسوع ودمه الغالي الثمين صرنا به مبررين احرارا نحيا لمجده مخلص صار لنا يسوع بالدم قد محى صقنا بحبه هو فكنا للأبد يرفعنا مخلص صار لنا يسوع بالدم قد محى صقنا بحبه هو فكنا للأبد يرفعنا نعظم الرب يسوع ودمه الغالي الثمين صرنا به مبررين أحرارا نحيا لأجله نورا نمرق تعاصما قام وجرد وعظم بإيمان نعم الله يحقن الوعد ونصنع العجائب قام وبرد وعظم باسمه نحطم الأعداء ونصنع العجائب وغلبه بدم الخروف سلطان اسمه كلمته في أفواهه وهتاف تسبيحه هم غلبوا بدم الخروف سلطان اسمه كلمته في أفواهه وهتاف تسبيحه وهتاف تسبيحه موسى بالإيمان ارفع ايدك واعلن علامة الدم هنا في هذه القاعة نعم من استهرب بالمسيح إذا ما رش موسى بالإيمان دم على الأبواب لن يمسنا من أهلك الأبقار بالإيمان لا يبقى ظلف في عبودية هم غلبوا بدم الحروب وسلطان اسمه كلمته في أفواههم وهتاف تسبيحهم وهتاف تسبيحهم مثل مدار يسوع حول الأسوار ستمتلك إسرار في أعيننا لأنكم جراد مثل مدار يسوع حول الأسوار ستمتلك إسرار في أعيننا لن نكون جرادا رغم ضعفنا أبطال بالإيمان نهدم عمل الشيطان هم غلبوا بدم بركة الشكة كلمته في أفواههم هم غلبوا بدم الخروف سلطان اسمه كلمته في أفواهه وهتاف تسبيحه مرة أخرى ارفع يدك واعلن معي هتاف تسبيحه مسحة الرب تستقر على رؤوسنا لا حركة لا كلمة
لا فكرة لا تصرفات لا مشاعر خارج هيمنة الروح القدس. ارفع يدك عاليا. الكل تحت هيمنة الروح، الكل تحت المسحة، كل أفعالي كل ردود أفعالي تحت المسحة. لن أحيا كفرس أهوج في اسم الرب يسوع. ارفع يدك عاليا. كما هيمن الروح على البقرتان فانطلقتا عكس الاتجاه الصحيح، كانتا تجأران. ارفع يدك عاليا وقل باسم الرب يسوع، اقمع جسدي واستعبده. حتى لا اصير انا نفسي مرفوضا بعدما كرست للاخرين. ارفع يدك عاليا، هذه كلمات الرسول بولس. اقمع جسدي واستعبده. لا أعطي لجسدي الفرصة، لا أعطي للشفتي ولا لساني الفرصة. أقمع جسدي بسلطان المسح، أقمع جسدي بقوة الدم، أقمع جسدي وأستعبده. حتى لا أصير أنا نفسي مرفوضا بعدما كرزت للآخرين. لو أنت فاهم أن حياة النعمة تسيب، الروح القدس يلفت نظرك الآن. وإذا كنت لا تقمع جسدك وتترك لجسدك العنان تحت أي ستار، تحت ستار ضعف، تحت ستار مرض، تحت أي ستار، تحت أي مبرر، الآن قوة الرب في المكان يمكنك الرب من خلالها من أن تقمع جسدك إذا أتيت للرب تائبا ومعترفا بخطاياك. إذا وقفت بجانب الرب الآن، الرب يحبك جدا لكنه يكره الخطية جدا ويدين الخطية جدا. إذا أتيت الآن إلى الرب قلت له نعم أيها الرب لا أريد أن أظل مستسلما لحياة الجسد، الآن تفتح قنوات جديدة في الروح لاستقبال ختان الرب. عظة هذا المساء عن الختان، ختان القلب والروح. ارفع يدك معي في هذه اللحظات واطلب نيران الرب. وكل التأثيرات ليست من عند الرب تصمت في الروح الآن. انظر كده إلى أي تأثيرات، أي أصوات، أي أمور العدو
بيحوطك بيها وقول اسكت ابكم اسكت ابكم. لن يعطل العدو تكليفي، لن يعطل العدو دعوتي، سأمضي وراء الرب. ومهما كانت الرياح سأمضي وراء الرب وأتعلم أن أقف أمام الأمواج والرياح وأقول أسكت ابكم، ويسكت البحر ويصير هدوءا عظيما، لأن سيدي علمني هذا وأعطاني السلطان. هل رأيت الرب وهو يسكت البحر؟ وبخ عدم إيمانهم، لأنهم كان ينبغي أن يفعلوا مثلما فعل هو، كان ينبغي أن يسكتوا البحر. والسيدي فعل هذا وأنا سأفعل مثله، يعطيني السلطان أن أقف أمام الرياح. لن أحيا في الرثاء للذات حبايا، الرثاء للذات خطية، لأن ليس فيه إيمان، لأن فيه انحصار حول الذات. للذات هذا قيد يحتاج حرية. زي قيد النجاسة، ده قيد من العدو بداخله خطية. رثاء للذات هكذا قيد بداخله خطية. نرفع أيدينا جميعا كي لا يخجل أحد، ولو عايش ده الصوت اللي خارج منك طول الوقت، رثاء للذات، أصل حصل لي. تعال للرب في هذه اللحظات بتوبة حقيقية، قول له أتوب يا رب عن إني عناية تحولت من عليك. طول الوقت اللي فات بصص على نفسي وبص على اللي حصل لي، يا رب حول عناية. نرفع يدينا جميعا وأشجعك مرة تاني كده، نقف مرة أخرى في محضر الرب قبل أن نستمع للكلمة، وناخد حرية الآن في اسم الرب يسوع من كل رثاء للذات، وناخد غفران بدم الرب من كل رثاء للذات، ناخد غفران بدم الرب. متى نأخذ الغفران؟ عندما نعترف أمام الرب بالضعف. يلا تعال اعترف قدام الرب، قول يا رب بقالي شهور ويمكن سنين باصص على نفسي، أشخاص ببصين على نفسهم ومعجبين بنفسهم بعندهم كبرياء، أشخاص تاني باصين على نفسهم وزعلانين على نفسهم، عنده صغر نفسه ورثاء للذات. حباي هذه خطية وهذه خطية، نحتاج إلى قوة الدم للتطهير. تعال للرب، تعال للرب. يمكن تبقى مؤمن ليك سنين بس مش فاهم الكلام ده، عمال تطلب من اللي حواليك يعجبوا بيك او يرسوا لحالك، والرب بيقول لك في حرية في هذا الاجتماع في اسم الرب يسوع، في حرية. جئت هنا نعم لأنادي لك بحرية الرب، نعم هللويا، وبشفاء الرب وباسترداد الرب، نعم هللويا. إذا آمنت بالرب، إذا آمنت بيسوع، نعم يسوع المحرر، يسوع الشافي، سنظل نكرس به محررا شافيا، مسددا للاحتياجات العميقة، ملكا قديرا، هللويا، أبا أبدي رئيس السلام، نعم. غني ليسوع، نعم.
غني ليسوع المحرر، غني ليسوع الشافي، غني ليسوع. هللويا بمد يدك للشفاء ولتجرى آيات وعجائب باسم فتاك القدوس يسوع. ارفع يدك واعلن إيمانك معي. كل من يستمع إلى هذه الكلمات، شفاء من يد الرب لك، شفاء من يد الرب لك.
أحبائي أريد أن أشجعكم. الأسابيع اللي فاتت جاءتنا شهادات كثيرة جدا عن شفاءات لحظية في وقت الاجتماع. الأشخاص بيستمعوا إلى الاجتماع في مصر، خارج مصر، في أكثر من بلد. شفاءات لحظية، نعم، هللويا، من أمراض لها سنوات ومن أمراض أخرى ما ينفعش تختفي ولا تخف لحظيا. ارفع إيدك عالي وأعلن إيمانك معي. الرب يجري أعماله العظيمة في الوسط، أعماله العظيمة في الوسط. يا رب أصلي ما يبقاش في شخص في الوسط متمسك بالحزن والاكتئاب، لأن الاكتئاب ممكن يمنع شفائك. لو أنت ماسك في الاكتئاب ومش عايز تبص على الرب، الرب في الناصرة كان يريد أن يشفي. ارفع إيدك عالي، هللويا، قل له نعم أيها الرب، تنظر إلي فتجدني شاخصا فيك، مستنيك أنت، صارخا إليك بقلبي يا ابن داود. تصنع شفاءات جسدية، تصنع شفاءات نفسية. هللويا، هللويا، ارفع ايدك عالي، هللويا، ونعلن معا نعم، شفاء الرب يجتاح هذا المكان باسم الرب يسوع. ارفع ايدك في هذه اللحظات، نؤمن بشفاء يتدفق من خلال المسحة. يهوى رفا الرب الشافي. قول كده وانت واقف، هللويا، يهوى رفا. يهوى رفا، نعم، قول كده وانت واقف، يهوى رفا. تزداد موجة الشفاء في الوسط، نعم، هللويا، يهوى رفا، يهوى رفا، يرف بأجنحة شفاءه على هذه القاعة. يهوى رفا الرب الشافي، يشفي، يشفي، يشفي من الجيوب الأنفية المزمنة اللي بقالها سنين. الآن، الآن شفاء كامل باسم الرب يسوع. الآن شفاء كامل، كأنه تعمل لك عملية كي، بس عملية كي إلهية تخلص الموضوع للآخر في اسم الرب يسوع. لا يعود إليك مرة أخرى هذا التعب. شفاء الآن من الجيوب الأنفية، شفاء كامل الآن في اسم الرب يسوع. أخت في هذا المكان عندك تعب جسدي وخجلانة تقولي أنت تعبانة من إيه؟ الرب يراكي، الرب يريد أن يشفيك الآن. شفاء، شفاء، شفاء كامل الآن. لأخوات في هذا المكان أنت مش عارفة تقولي أنت عندك إيه، بس الرب شايفك ويريد أن يشفيكي. شفاء للأذن المتعبة، أذنك لو بتسمع هذه الكلمات فيما بعد أذنك وجعاك وفي إفرازات من الأذن، شفاء كامل الآن. طبلة الأذن تشفى باسم الرب يسوع، طبلة الأذن تشفى الآن، هللويا. We'll be right back.
شفاء خبز البنين. أطلق لي الشفاء. هللويا. الشفاء خبز البنين. شفاء كامل من الرباط الصليبي الآن في اسم الرب يسوع. شفاء كامل الآن. شفاء كامل الآن. شفاء كامل الآن. شفاء كامل الآن. إخوة أخوات. شفاء كامل الآن باسم الرب يسوع. قوة للشفاء. رياح الرب تهب عليك. رياح الرب تهب عليك. يسوع مازال يشفي. يسوع هو أمس واليوم وإلى الأبد. يسوع مازال يشفي. يشفي من الاكتئاب. ولو الاكتئاب خلى حاجات في جسدك تضرب، يشفيك من الاكتئاب ويشفي كل ما فسد في جسدك وضمر بسبب الاكتئاب في اسم الرب يسوع. يسوع شافي. يسوع شافي. يسوع شافي. يشفي الرب اصبع قدمك الاكبر في اسم الرب يسوع. خش خش. هللويا. خد شفاء يا شعب الرب. نعم يا هو رفع الرب الشافي في الوسط. هو هو امس واليوم الى الابد. لو اخر مره اختبرت شفاء الرب كان من 10-12 سنة، في شفاء جديد ليك النهارده في اسم يسوع. يسوع لن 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 يكف عن الشفاء. هللويا. الى ان نراه وجها لوجه ونلبس الجسم المجيد. نعم سيظل يشفينا. اعظم الرب. اعظم الرب. ارفع ايدك وعظم الرب معي. امواج الشفاء تحيط بهذا المكان. امواج الشفاء تحيط ببيوت كثيره لاشخاص يستمعون الى هذه الكلمات. اوه هللويا. امواج الشفاء اؤمن انها تذهب الى اقصى الارض لغايه استراليا. أؤمن أن تذهب إلى أقصى الأرض. نعم أمواج الشفاء. هللويا. يصنع بؤر للشفاء. افهم ما يصنع الرب. الرب بيشفي ويعمل بؤر للشفاء. افهم ما يصنع الرب. ارفع إيدك عالي. ومرة تاني أدعوك لو قعدت أقف مرة تاني معايا. مشيئة الرب ليست فقط أن يشفيك. مشيئة الرب أن يشفيك ويفيض من خلالك بالشفاء. كيف يفيض الرب من خلالك بالشفاء؟ عندما تقف وتطلق صلوات لأجل الشفاء وتعلن إيمانك بيهوى رافا. أعلن إيماني أن الرب دعانا لنزرع جنات لنكون نحن جنات، ومن الجنات يفيض نهر الشفاء. نعم إلى الخارج. يفيض نهر الشفاء منك إلى الخارج. يفيض نهر الشفاء منك إلى الخارج في اسم الرب يسوع. يا رب أنا بصلي أبعد شخص عن شفائك. تعال بمفاجأة إلهية بالنعمة أيها الرب لأجل الشفاء. قال لها أنت محلولة من ضعفك. هذه ابنة إبراهيم وقد ربطها الشيطان. أنت محلولة من ضعفك يا ابنة. أنت محلولة. فك الإرادة أيها الرب. هاليلويا. ترحم من ترحم. تترأف على من تترأف. تلمس بالروح القدس عيون كثيرة فتفتح في هذه الليلة. وأذان كثيرة أيها الرب
فيفقد الصمم سلطانه. لا سلطان للصمم في حضورك أيها الرب، لا اسم آخر يعلو فوق الاسم العظيم يسوع. انطق بهذا الاسم العظيم وأنت واقف الآن، يسوع يسوع ابن الله يسوع. نعم يسوع حررنا، فالحقيقة أننا أحرار، هذه الحقيقة نعلنها، نمتلكها. يسوع يسوع حررنا فالحقيقة، يلا نهتف ونختم هذا الوقت، نعلنها نتركها نمتلكها. يسوع يطلق قيودنا فلا تعود القرن لنا، يرد أسلوبنا أضعافا يرجع لنا. يسوع يطلق قيودنا فلا تعود ترجع لنا، يرد المسلوب لنا أضعافا يرجع لنا. ما أمجد حرية أولاد الله من أوها بكل إسراها، وعلينا
واحنا بنقول الكلمات دي بتوجه هذه الكلمات ضد حروب الخوف. لو انت النجاسة بتحاربك واحنا بنقول الكلمات دي بتوجه الكلمات دي ضد حروب النجاسة. تعلم كيف تكون تحت مسحة الجماعة وتواجه حروبك نعم الفردية وتكسر العدو فيها. انت موجود في هذا الاجتماع لكي نتحد معا تحت مسحة الجماعة وتنكسر حروب فردية في حياة اشخاص كثيرين في هذا الاجتماع. لو بتتحارب أرواح شريرة بتزقك عشان تعمل حاجات فيها سرقة وفيها تعدي على حقوق الغير، ارفع يدك الآن في اسم الرب يسوع. وإحنا بنقول هذه الكلمات نعم هللويا، نهجم على الأرواح الشريرة ونقيدها هنا، وإذ نخرج خارج الاجتماع نخرج محررين وتنكسر الحروب الآن في اسم الرب يسوع. تنكسر الحروب الآن. الفردية تنكسر تحت مسحة الجماعة. الرب في وسطنا جبار بأس يخلص. أعظمك يا رب لأننا نسلب نفوس من بيت قيصر. أشكرك لأن كل تحصيناته لا تجعله ينجح في أن يحتفظ بالنفوس، لكن أعظمك أيها الرب. ارفع يدك عاليا واعلن إيمانك معي في هذه اللحظات. نفوس كثيرة ترجع للرب، وغطي كده الوقت اللي باقي من السنة، الوقت اللي باقي من أكتوبر ونوفمبر وديسمبر، يغطى بالمسحة وتعود نفوس كثيرة. ناس بردت، مؤمنين كانوا عارفين الرب ومشتعلين، قضوا الليالي في الصلاة بس انجرفوا في العالم وبردوا. ارفع ايدك واعلن ايمانك معي، يستردوا في هذه الشهور بقوة الروح وبسلطان المسحة. يا رب تستخدم كل شيء. أكبر الأشياء وأصغر الأشياء. لكي تمكننا يا رب أن نرمي الشباك، أو في مرات نرمي الصنارة، بس سواء بالشباك أو بالصنارة سنأتي بسمك
غالي جدا على قلبك. ارفع ايدك عالي كده، هللويا، مسحه للكرازه وشباكنا تمتلئ باسماك كثيره لمجد الرب. ناس كتير في مصر وخارج مصر اسالني فاعطيك الامم ميراثا يعرفون الرب. ارفع ايدك وقول للرب كده، يا رب عايز ناس كتير تعرفك من خلالي الشهور اللي باقيه من السنه. ما تستصغرش نفسك، تستقلش امكانياتك، لانه لا بالقوه ولا بالقدره بل بروحي قال رب الجنود. قول للرب عايز ناس تعرفك من خلالي، عايز ناس تتلامس مع محبتك ونخطف كل يوم يا رب نفوس من الهلاك ومؤمنين فتروا يعودوا للاشتعال بالروح القدس من جديد. وأعظمك لأنك تستخدم هذا الاجتماع وتستخدم كل خادم في هذا الاجتماع وتستخدم كل شخص أتى ليحضر مدام مسلما نفسه أو نفسها ليك يا رب. تشجعنا بعمل يديك، تقول لنا أوصوني بعمل يدي، نحن نوصيك ونراك تستخدمنا ونتشدد لأن إلهنا حي، ولي حي. هاليلويا، قول كده وانت واقف، ولي حي. نعم هاليلويا، ولينا حي. نعم هاليلويا، اشكرك لأنك تضمن استخدامنا حتى بضعفتنا وبأخطائنا أيها الرب، وأشكرك لأنك بالنعمة ترانا نافعين لك، بالنعمة تراني نافعا أيها الرب لخدمتك. ارفع ايدك عالي واعلن ايمانك معي انه بالنعمة يراك الرب ويراك الرب نافعا. يستطيع ان يتكل عليك ويستطيع ان يحملك بتكليفاته ويفتح لك الرب كنز الصالح. هللويا، قول هللويا كده وانت واقف، قول هللويا، يستخدمني الرب. هللويا، يستخدمني الرب. هللويا، نعم بقالك كتير شعر الرب مش بيستخدمك، اتى وقت الاستخدام من جديد. نعم هللويا، أتى وقت الاستخدام من جديد لك ولك. هاللويا، يلا قول بإيمان الكلمات دي كده، هاللويا. دي نعمة غنية، دي نعمة غنية، مخدوم حلمي كل ما فيه. دي نعمة غنية، شايفني صخرة، أنا شايفني صخرة، رغم إني ضعيف في النعمة أنا غصن شجرة، مثمرة وثمر هيزيد. في النعمة شايفني صخرة، رغم إني ضعيف في النعمة أنا غصن شجرة، مثمرة وثمر هيزيد. هللويا، Yeah.
شايفني صخرة يا مني ضعيف نعم أنا غصن شجرة مثمرة وثمرها بالنعمة بالنعمة شايفني صخرة رغم إني ضعيف بص على اللي جنبك قول له الرب شايفني غصن شجرة بص على اللي جنبك قول له بالنعمة شايفني صخرة شايفني صخرة رغم اني ضعيف على غصن شجرة ارفع ايدك واعلن بالنعمة شايفني صخرة بالنعمة شايفني صخرة رغم اني ضعيف بالنعمة انا غصن شجرة مثمرة وثمرها يزيد بالنعمة بقدم جسدي ذبيحة يا ربي لي مقدم أجسادنا للرب كل حياتي ملكة وكل يا فكر المسيح بالحب بقدم جسدي ذبيحة يا ربي لي لحياتي تكون ملكة وكل يا فكر المسيح دينا استخدمني ها انا بستخدم ارفع ايدك قول الرب ها انا ذا يا رب قلبي بنارك وبقوتك اطلقني ها انا ذا ها انا بستخدمني ها انا اشعل قلبي بنارك وبقوتك اطلقني بالنعمه شايفني صخره رغم اني ضعيف بالنعمة انا غصن شجرة اما انا فكزيتونة خضراء بالنعمة شايفني صخرة رغم اني ضعيف بالنعمة انا غصن شجرة مثمرة وثمرها يزيد دينامة غنية شايفني صخرة رغم اني ضعيف بالنعمة انا غصن شجرة مثمرة وثمرها يزيد بالنعمة شايفني صخرة رغم اني ضعيف بالنعمة انا غصن شجرة مثمرة وثمرها يزيد يشدد ضعف النفس الإناء اللي شعر إنه ضعيف شعر إن نفسيتك ضعيفة بتخاف بالنعمة يراك صخرة ويصنع منك صخرة ولو شايف نفسك ما عندكش ثمر بالنعمة الرب يراك غصن شجرة استسلم للرب في هذه اللحظات لكي يغمرك بالمسحة لتأتي بنفوس كثيرة يا رب أصلي إنه الشهرين اللي جايين تضاعف في أعداد النفوس التي تعرفك و
قول للرب ينبغي انه انت تزيد واني انا انقص. اختبئ فيك ولا ارى، لا يراني الناس ولا يراني العدو، فقط ايها الرب انت تراني وافرح بك وتفرح بي، تبتهج. قول للرب في اللحظات الاخيره في وقت الصلاه، يا رب انا عايز ابقى مبهج لقلبك، مش عايز ابقى محزن للروح القدس، عايز ابقى مبهج لقلبك ايها الرب. قول للرب كده، عايز ابقى مبهج لقلبك يا رب، عايز وانا بخدمك اخدمك بكل امانه مش حسب الطاقه يا رب. ارفع ايدك عالي، الرب يحررك. لو بتقول انا بعمل الحاجات حسب الطاقه، الرب يحررك فوق الطاقه. هذه خدمه العهد الجديد، هذه محبه العهد الجديد فوق الطاقه. الرب يحررك، الرب يحررك من الخدمه اللي على قد حدودك وعلى قد امكانياتك. هاليلويا هاليلويا، اعظمك ايها الرب، ليك كل المجد يا رب. اصلي شفاء لاي شخص دخل الى هذا الاجتماع مريض، شفاء كامل في اسم الرب يسوع، لكل المجد.